أم العزيزة، أول شي بس شوفي لي هاي المكنسة شلونها وترتيبها وشكلها وشغلها، وبعدين أقول لك شنو السبب اللي لازم تشترينها هسه بهالوقت. طبعا شوفوا لي الملحقات مالتها، الواير 5 متر مع هذا الفلتر الإضافي، بالإضافة إلى هذا المكان المخصص للزوايا. طبعا شوفوا لي الشغل مالتها كلش خرافي، كلش خرافي شغلها، كلش خرافي ويعجب أم البيت والمعدلة. طبعا سعرها الآن بتراب الفلوس 55,000 فقط، توصيل مجاني، ولازم هسه تحجزوها لأن بالشتاء يصعد سعرها، لأن بالشتاء تكون أكثر رغبة.